هيا مرحبا بكم. لاباس؟ عسلامة مدام. عسلامة. تفضل هذا. عايشك. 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 بسم الله. واو. تفضل هوني. عاصم. روعة. شيء كبير. ديكور ما شاء الله. ديكور بركة. كل شيء سهلة تبدلت، كل شيء تبدل. كاملة تبدلت. الصالون ما شاء الله. كل شيء. كل شيء تبدل فريد. أول حاجة لاحظتوها كي دخلتوا للصالون تاعكم؟ ال parterre تبدل، ال couleur تبدل، ال rideau، les éléments. Surtout توا وليت عندكم باركون، معناها وليت ترموا عندكم l'accès ال balcon. اي وساعد هكا شوية تحس. وساعد par rapport قبل لا يساعد. وساعد بالكدا. حلوة على الاخر، يعطيكم الصحة. يعطيكم الصحة برجولية. برافو. ديدي مو محلاه الفصل تاع هذيك ال table basse تتحل en même temps باش تولي حتى كان عندكم اكثر rangement، اكثر بلا حاجات باش تحطوهم فوق الطاولة، يولي عندكم l'espace. ياسر حلوين. كانت فما القوس هوني. صحيح. وانا نقول شنو هذه حسيت بدلت complètement. Donc حطينا salon، juste حطينا un coin صغير هكايا باش au moins نربحوا l'espace باش نحلوا l'accès لل balcon. ال balcon voilà. Déjà قبل كنت نجبد البنك باش نجم نتعدى. صحيح. ما شاء الله هذاك عاملينه. كل شيء مزيان وكل شيء هكا فين. كل شيء فين وكل شيء في بلاصته. اخترنا الوان وين تمشي مع الناس الكل. تمشي مع الناس الكل presque. ما شاء الله كل شيء تبدل presque. قلت حتى حاجة كيما خليناها، معناها كل شيء تبدل. كل شيء parterre، سقف، les éléments presque ما شيء. لا ماهيش هي. ماهيش هي. تو باش تبدا تصنف لك اكثر معناها. اي. اي. باهي يوسف. يوسف. حلوة ال rideau، السبيب، les éléments، كل شيء. وانت شنو؟ تولي حتى انت تعاون امك ولا ايه؟ رجيل. يعطيكم الصحة رجولية، تبدل كل شيء، كل شيء تبدل بدون تعليق. بدون تعليق. بصراحة. مدام حتى انت بدون تعليق؟ كأني ما نعرفهاش، كأني ندخل دار أخرى، دار أخرى مش نتاعي معناها. Faïence حلوة على الاخر على الاخر على الاخر. حطينا لكم hotte وال four والغاز encastrés. Bon هذوما باش يمشيو ان شاء الله مع شيري جديد. وهذايا نتاعكم انتوما جديد في جدار. الحاجة اللي زدناها اكثر زاده اللي عندنا détecteur de fumée. هاي détecteur de fumée اللي هو relié كان شلقتو بال système d'alarme. قعدنا في ال couleur نتاعنا neutre فاتح كما تشوفوا الحيوط. كسرنا شوية بالاكحل، الاكحل وال gris. راح يعطيكم الصحة. مزيانه على الاخر. على الاخر على الاخر. Les couleurs محلاهم déjà، تحسهم مشوا مع بعضهم كلهم مزيانين عكس اللي كانت. مش نحينا الاحمر هذاك تو تشهيك باش تدخل تجي طيب تحس ترتاح. هي والله حلو. مزيانه على الاخر. الكواتروات محليهم زاده حلوين. Sur mesure، حاجة طيارة برشا. وساعد شوية هكا تحسها. اي بالطبيعه. محليها ولد. Rideau زاده كيف كيف، حاجة صغيره، حاجة طيارة برشا وحاجه fine. كلها مزيانين وال couleur محلاه زاده. Couleur تحسه يرتح. لا بصراحة يعطيكم الصحة. بدون من غير ما الواحد يعطيكم الصحة. هكايا. ليه؟ لا ال meuble ياسر طيار، garde-robe الكل محلاهم. عجبوني les tables de nuit محلاهم هكا و couleur هم محلاهم. حاجة fine. صراحة يعطيكم الصحة وما شاء الله. خليناه هذايا ك les chambres d'amis، peut-être امه تسكن معاه ولا عائلة. خليناه محلولة. Découvrir قبل انتوما. تفضل مدام. ما شاء الله. مساعد هيك تشوفوها بالكدا خير. عليها وليت تبدلت. بدلت complètement. هذه position اصلا تبدلت يعني من اللافابو كان هكا. اي تبدلت position، كل شيء تبدل presque، ما بقاتش هي جملة معناها. Faïence محلاه ياسر طيارة. بدلت complètement ال plafond مزيانه على الاخر. محلاهم السباب اللافابو طيارة محلاه محلاه محلاه. كل شيء فيها مزيان. حلوة. كانت معبي تحسها. البانو هو كان ياخذ espace كبير. اي حتى ال position تاع الواحد تبدلت. اي فما espace معناها ولا تحسها واسعة تدور فيها كان على راحتك. على راحتك. مش محلاه ال faïence. مش نفس عجبتكم المراية؟ المراية واللافابو والسبالة محلاهم الكل. كلها حلوة. يعطيكم الصحة. يعطيكم الصحة. بصراحة. محلية الفازة نتاع ال faïence. احنا شو عملنا؟ نحينا البانو وحطينا الدوش هوني باش هكاك نربحوا espace، و donc ال vase كذا اللي كان من هوني بدلناه مشير هذا باش هكاك تولي عندك بلاصة وين تسيركولي وين تدور وديما تقعد question pratique، معناها عندك ال douche ال vase وال cuvette très économique. هذا تاكل زوز لترات ولا أربعة. هذايا البلارة جربناها بالمطرقة ما حبش تتكسر، معناها question sécurité نتاعكم تهنيو على الصغار ولا أي حاجة تهنيو. كل شيء fine وكل شيء محلاه. كل شيء محلاه، خدمتكم محلاه طياره. يعطيكم الصحه. ايش قولكم تو في الدار تاعكم؟ والله الدار يعطيكم الصحة، كل شيء يتبدل، يعطيكم الصحة في الديكور، شيء كبير. أكثر حاجة العمل الديكور يعطيه الصحة، برافو. سي كريم سحنون. ثاني حاجة les couleurs كلهم محلاهم، هيك تحس روحك مرتاح تريلاكسي على الآخر، كل شيء يتبدل فيها، ما بقات حتى حاجة كما هي. الكوجينة، ال douche، ال faïence، كل شيء بصراحة les choix كانوا حلوين على الآخر. عجبتكم؟ حاجة ما شاء الله، وكل شيء معناها تبدلت. ال meuble محلاه زايدة. البيوت كلها تبدلت، الصالة، ال cuisine، بيت البانو. أقل détail même. حاجة فينو حاجة. كل شيء تبدل. sur mesure كلها. sur mesure. ديما نحب نذكركم رانا عندنا appartement باش نبيعوه. C'est un S+2، زوز بيوت. Donc حبينا نخليو زوز بيوت، مش على خاطر انتم عندكم زوز صغار donc نحطوا زوز فروش. Juste باش نحط لكم l'idée نتاعكم رانا للبيوع، donc حتى عملنا الكادر والالوان وكل شيء باش نبيعوا اسهل. معنا ديما القصد من البيوع قبل. Voilà، عملنا هذوما les choix نتاع juste نتاع البيوت هذوما، خاطر يعني S+2 لازم كي ندخلوا للدار نلقاو زوز بيوت. انتم يعطيكم الصحة بصراحة، مجهود جبار في 5 أيام، معناها déjà 5 أيام. كل شيء تخدم، كل شيء تبدل، كل شيء تريقل، يعطيكم الصحة بصراحة. Cas exceptionnel زاد صار لي تو. قبل ما يتعدى الحلقة ولا؟ قبل ما نوصلوا اللي نحن قاعدين في الصالون، عندي زوز جاوني للدار ما حبوش يتصوروا، وزوز عطاوني offre في الدار نتاعكم. باش نجيب لكم l'offre هذايا، l'offre، سامحوني باش نمشي نجيب l'offre. هوني عندي deux offres، حبوا يقعدوا. هي normalement نتوما تدخلوا للدار ومن بعد نجيب لكم les visites. المرة هذه جاوني deux offres وعملت visite قبل ما ندخلكم نتوما للدار. اي، ان شاء الله. ان شاء الله. باهي، l'offre الاولانية عندي واحد من في الحومة زاده من هوني عطاني 67، عنده partie cash و partie crédit bancaire. تقبلوها ولا ما تقبلوهاش؟ لا، ما نقبلوهاش. عليه؟ بعد برشا؟ بعد برشا. باهي، نحب نذكرك راه فما سوق، فما بيوع وشري. بالطبيعة. في الحومة هوني قداش قاعدين يتباعوا، قداش قاعدين يشريوا العباد. فما برشا حاجات ما تحسبوش par rapport انتوما شنو باش تعملوا بهم بعد الفلوس. حتى باش تمشي ما عادش عقارات توا، باش تشري حتى تراب ما عادش. Voilà، ديما تحكي على خاطر ال projet نتاعك. بالطبيعة يا اخي، ما هو زاد انت باش تمشي تشري مثلا في بلاصة اخرى مربوطة ببعضها كلها. انا عندي offre اخرى زاد، عندي offre اخرى اللي هي 70 مليون كاش، 8 شهور القدام، معناها يخليكم الوقت اللي انتوما ولدك يقرا ولا هوني يكمل القراية نتاعو، ومن بعد كان هكا كان تقولوا لي OK نتوكلوا على ربي. نخلي لكم شوية وقت باش تخمموا، ما تجاوبونيش تو. لا لا لا. ما تجاوبونيش تو، نخليها هوني ذي الورقة وخموا على راحتكم. نخمموا ونزيدوا نحكوا في. ما تفلتوهاش، راهي تنجم تكون فرصه. مازال الوقت. ان شاء الله. Bon، ما تعبكمش اكثر، ناخذوا بالاتصال. انتم اللي تعبتوا، يعطيكم الصحه. يعطيكم الصحه، يعطيكم الصحه على قد ما بالحق على قد ما نشكركم، يعطيكم الصحه. عايشكم ساعة pour le bouquet de fleurs. يعيشك. Merci beaucoup. ونقعدوا بالتليفون، كان عندي d'autres visites bien sûr باش نكمل نخدم عليها. ميرسي عليك، عايشك. مرحبا بك. وسلامة. عايشك. لقينا برشا des intéressés بدار اليوم في سيدي حسين، والعائلة قاعدة تخمم. كان انتم زاد عجبتكم الدار وتحبوا تعملوا offre تبعثونا SMS على ال numéro هذا. هاي في الامان.